عندهم ناس مشاو داروا بها réclamation خاويه. من اين لك هذا؟ عاوتاني هذا في الرجاء وكيبزنس في الرجاء، دابا كيبزنس في البنكه. خليني نكمل. لا لا، راه غنجاوبك على 100 مليون وقلت لك. باش ما نضيعوش لان كاين. لا لا، بشويه، يعني باش نجاوب معك بشويه، يعني اليوم جاي نجاوب. شوف، انا الاسماء، فهذيك 100 مليون اللي قلنا سمع بودريقه، ان كاين اصدقاء اللي كيتيقوا في عبد الله ابراهيم، كيقول لك المنظومة ديال الرجاء هي واحد المنظومة اللي فيها واحد المديونيه اللي هي كبيره. كيقول دير سلفت الرجاء وعطيتها 40 وعطيتها 60، راه ما غناخذش فلوسي. الناس كانت متخوفه، ما كاينش مداخيل، ما كاينش des sponsors. يعني غنسلفك انت. عبد الله ابراهيم، كيجي عندك واحد كيقول لك انا رجاوي وانت رجاوي، ولكن انت رجاوي زايد عليا شويه، ياك تعطيني شيك ديالك. درت واحد الفعل اللي نقدر اي واحد ما يديروش. شكون؟ السي الهواري عطاني 60 مليون، عطيتو شيك ديالي فيه 60 مليون. السي عبد الهادي الشهيب عطيتو الشيك ديالي. السي ياسين عطيتو الشيك ديالي. ثلاثة الناس خديت عندهم 100 مليون، ما كانوش باغي الاسماء ديالهم تذكر. الشيكات ديالي عندهم وخديت الفلوس فيرسيتهم في ال compte ديال الرجاء، ال compte ديال الرجاء من ال compte ديالي. شكون la transaction باينه. السيد دوز ليا la somme، كنقول لهم ها هي، ها شحال عطاني، شحال دوزت لك. دوز ليا جوج كنعطيك جوج، دوز ليا 60 كنعطيك 60، دوز ليا 20 كنعطيك 20. ودار un PV حضروا فيه جميع اعضاء المكتب المديري بان السي ابراهيمي، لان دوك الناس قالت ما تحطوش سمياتنا باننا مسلفين الرجاء، انت جيب لينا فلوسنا، ما جبتيش لينا فلوسنا الشيكات غيمشي. شنو وقع؟ درنا معاهم شهر 3، malheureusement ما دخلوش الفلوس. ما يحز في النفس، هادشي راه عشتو انا، هاد الهجمة اللي راه ماشي دغدغات، هذا راه واقع. بامكانكم تسولوا السي عادل هذا الرئيس، والله يفرج على بودريقه، وسولوا trésorier. كانوا ناس معنا في اعضاء مكتب مديري، ناس كيقولوا لي ديك الساعة انا خديت la sanction، توقفت، كيقولوا لي ابراهيمي ما عندوش الحق ياخذ فلوسه. بل اكثر من هذا، هاد الناس هادو كيعيطوا لهذوك الناس اللي مسلفين، كيقولوا لهم دفعوا لي الشيكات. كيجيو عندي دوك الناس ساكن ومشكورين هاد الناس هادو ثلاثه، كيقول لي راه كيجيو عندنا ناس معاك فين، كيقول لك ما غتاخذوش فلوسكم، دفعوا لي هو الشيكات. جاو ناس من المنظومة ديال المنخرط بغاو يشريو هذوك الشيكات. الحمد لله تعاملت مع ناس اللي هما رجال، وعادل هاله انا كنقولها كان معايا راجل في هذه المسالة. بعد ما وقع المشكل بودريقه تعرض لضغوطات. اللي خص يعرف الجمهور ديال نادي الرجاء الرياضي، انا قاري شوية القانون، ماشي بزاف. فالوقيته اللي انا توقفت، انا نقول لك واحد scoop ما عرفو حتى شي واحد، عرفوا انا وعادل هاله الله سبحانه وتعالى. انا قدمت استقالة في هذاك المكتب، ما عرف حتى شي واحد. قال لي عادل يكون عفو 60، قلت لي عادل كنقدم استقاله. قدمت استقاله. علاش قدمت استقاله؟ لان الناس استقالة في نهاية الموسم؟ لا، ماشي في نهاية الموسم. الموسم باقي ما سالاش وانا مقدم استقاله. وقال لي زيتو، عطيتها لعادل هذا. يعني علاش؟ هو بقى شاد عنده. bien sûr، قلت لي عادل الوقت والزمان، وقلت لعادل الناس اللي مسلفين عرفوا عادل، قلت لي الا مت ولا توفيت، انا عندي وليداتي، عندي عائلتي، عندي خوتي، قلت لي هذاك الشيكات راه ديال الراجل. قال لي عادل درنا PV، درنا كلشي. كان راجل معايا، قال لي عبد الله ما غنخرجش نعطيو الناس فلوسهم. ومع العلم ان هادشي ما كنتش باغي نقولو، انا نقول شنو عانيت. وهاد الناس هادو ضغطوا بزاف. جا عادل قال لي كاين واحد الاشكال قانوني، قالوا لي بعض اعضاء المكتب، هو انك انت كعبد الله ابراهيمي كمسير ما عندكش حق تاخذ فلوس كي انتهى الموسم. حنا كنا غنعطيو الفلوس شهر 6 ولا شهر 7. قلت لي عادل انا نقدم استقالة لان عندك فلوس الناس، وهذه الرجاء انا ضحيت مستقبلي بخدمتي بزاف الحوايج. لو ان اي واحد في هذوك الاخوان ولا بثلاثة ما كانوش، سمحوا لي على le terme، انهم رجاله، كانوا غيبيعوني خوبي وكانوا غيبيعوا الشيكات اللي الناس كانوا باغيين يشريهم.